اريد نتجاوز عليك، اطلع برا. من افضل مو زين عمو، ما نريدك، اطلع. طلع بايش افضل لاعب. بايش بايش، بايش ماخذ صك من الله ما يطلع. شنو هالمجاملات؟ خربت. وين يوصل؟ جاي جاي. انا بس ما اريد احكي باسم الجمهور، جاي خرب الوقت. القوة الجوية يلعبوا بمهاجم واحد، اخربي لي الوقت هذا، وخلي يباعون وخلي يرجعون للتاريخ. خلي اسمع اسمع بس، اسمعوا الاخوان، اسمعوا. انا مو مشجع الجوي وانا جاي بعيد، هذا فطور وياي، فطور نص الجمهور جاب فطورها وياه، بس اقول عيب عليكم والله، مع الاسف خذلتوا هذا الجمهور، وكافي عاد مجاملة قحطان. انا مو كرهن. مجاملة ايش اسمع تقصد لي. فيها؟ لا بس أنا مو كراهية وضح لي إياها. مو كراهية القحطان، كافي عاد بعد، الجمهور ما يستحمل، ترى جمهور الجوية ما يستحمل. هاي الجوية هاي اللي انجبت عمي، الجوية اللي انجبت ناطر ناظر كابتن وليد قلت طاهر، كلمة مجاملة، المن يجامل المن؟ كل الجمهور يعرف، كل الجمهور يعرف مجاملات عمي، يجاملون. كافي عاد سيد، كافي عاد، رحمه لوالديك وصل رسالتنا، كافي عاد، كافي عاد، ترى الجمهور ما يستحمل. سيد، اول شيء بس خلينا نحكي، مبروك للكهرباء، فريق شبابي ويستحقون، بس احنا اليوم كرة القدم تطورت يا عمي، لاعب انا اشوفه لعبتين ثلاثة مو زينين اغير. هسه بايش من النهائي مال الخليج لحد الان، اتحدى رياضي بالعالم، مو بالعراق، بالعالم، يقول لي بايش زين، اتحدى. اكو بديله افضل؟ افضل هواي، بس عمي فانك شنو عمي، اتحدى بابا، هاي الك وللجمهور كله، اذا قحطان صدق خوش زلمة يعاقب ابراهيم بايش، اكثر من مرة سواها بالفريق اوقف اكثر. عمي هذا يقول لك خليه يستقيل، عمي اسم الجوية صعب كبير، مو مال قحطان. عمي احنا على ايوب ما راضين، على راضي ما راضي، مع احترامي باسم قاسم جانا ما راضي، هاي خيره المدربين.